بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي جمعنا مرة أخرى بعد فترة قليلة، ونشكر الله على هذه النعمة العظيمة. وعزمنا سابقا أن نكمل هذه السلسلة في هذا الأسبوع بحفلة ختامية تقدم فيها الجوائز والشهادات إلى المشاركين، ولكن قدر الله ما شاء وكان أمر الله قدرا مقدورا. ومن المعلوم لديكم أنني في الأسبوع الماضي قد أعلنت عن مرض جدي الكريم، وأخيرا قد انتقل إلى رحمة الله وقت العصر من يوم الجمعة، فألتمس من حضراتكم أن تدعوا له بالمغفرة وأعلى الدرجات في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه، آمين يا رب العالمين. وقبل أن أدخل في الموضوع وأبدأ الكلام، أريد أن أبين في هذا الوقت والدعاء الذي جاء في شرح الجامع تغمده الله بغفرانه وأسكنه بحبوحة جنانه. آمين آمين. أي نعم. في هذا الوقت أريد أن أبين أمامكم الحقيقة، لو لم تكن جهوده أي جهود جدي الكريم لتعليم أولاده وتزويدهم بالعلوم الدينية وتثقيفهم بالثقافة الإسلامية، فلا ندري أين نكون نحن في هذا الوقت. يمكن أن نزرع الزرع أو نحرث الحقل أو نرعى الجاموس أو نعلف البقرة أو نعمل في أي شركة، على الأكثر نعمل في أي شركة أو نخدم كموظف في أي مجال آخر، ولكن جهوده هي التي أثمرت وركز عنايته على تتويج أولاده بشهادات العالمية وشهادات تحفيظ القرآن. فالآن عدد كبير من أولاده يعدون من العلماء وحاملي القرآن الكريم، فالله يجزيه جزاء حسنا. فأيها السادة، نرجع إلى موضوعنا. فقد تكلمنا من قبل عن بعض الأشياء السبعة لتعليم اللغة العربية، ومنها تحبيب اللغة وتسهيلها وتقسيمها، لتكون عملية تدريس اللغة العربية سهلة. وبعد ذلك قسمنا اللغة إلى 4 مهارات، من النطق والاستماع والقراءة والكتابة. وبفضل الله قد أكملنا حديثنا عن مهارة النطق وعن مهارة الاستماع وعن مهارة القراءة، وبدأنا الكلام حول مهارة الكتابة كذلك. وقد قسمنا الكتابة إلى قسمين، وقد ذكرنا من قبل الآية نون والقلم وما يسطرون، والحديث أيضا إن أول ما خلق الله القلم، وكذلك الشعر الذي بينت أمامكم. وكذلك هناك جملة مفيدة: من حفظ شيئا فر ومن كتب شيئا قر. فهذه الأشياء تحثنا على الكتابة. وأما الكتابة كما بينا تنقسم إلى الترجمة وكتابة المقالات، ومجموعة هذين الشيئين نسميها التعبير والإنشاء. وقد سبق الكلام عن الترجمة، أو نقول عن التعبير، كيف نقوم بنقل جملة من لغة إلى لغة أخرى، قد تكلمنا عنها بالتفصيل. واليوم نتكلم عن كتابة المقالات إن شاء الله عز وجل، وهكذا نكمل
هذا التقسيم أيضا، أي هذا الشيء الثالث، تقسيم اللغة العربية، فنكمل هذا الموضوع أيضا إن شاء الله. فهناك سئل أديب عن مراحل كتابة المقالة، عن مراحل كتابة المقالة، فأجاب: لكتابة المقالة 3 مراحل. لكتابة المقالة 3 مراحل. المرحلة الأولى، أي إذا أنت تريد أن تكتب حول أي موضوع، فالمرحلة الأولى اقرأ، والمرحلة الثانية اقرأ، والمرحلة الثالثة اقرأ. هذه هي المراحل الأولى 3 للكتابة. ولذلك يقال: إذا طالعت 1000 صفحة فيمكنك أن تكتب صفحة، أو تستطيع أن تكتب. وليس هناك الكلام في النجاح، أنت تنجح أم لا، ليس هناك ضمان لنجاحك. إذا طالعت 1000 صفحة فيمكنك أن تكتب صفحة. فالمطالعة أصل أصيل في الكتابة، كما بينا أثناء الكلام حول المطالعة. المطالعة حياة. أما طريقة الكتابة فهناك رسائل مختلفة ومؤلفات عديدة وبحوث قيمة حول هذا الموضوع. وفي البداية يمكننا أن نستفيد من كتاب أساليب الإنشاء. وفي هذا الكتاب كلمات بدائية تمهيدية حول الأشياء الضرورية للكتابة. فأولا تكلموا لأن هذا الكتاب من تصنيف عدة مصنفين، فهم تكلموا أولا ما يجب على التلميذ ملاحظته ليتقدم في الإنشاء. هذا هو الشيء الأول. لو بقي الوقت فإن شاء الله يمكن أن نقرأ ذلك الشيء. والشيء الثاني طريقة السير في موضوع الإنشاء. والشيء الثالث العيوب التي يقع فيها التلاميذ. فهذه هي الأشياء الثلاثة التي ذكروها في بداية الكتاب، وبعد ذلك هم رتبوا الموضوع إلى عدة أشياء، أو بدأوا بالوصف وما إلى ذلك. وكذلك هناك في كتاب مشاكل في تعلم اللغة العربية، قد لخصنا ما وجدنا في الكتب المختلفة، فيمكننا أن نستفيد في هذا الوقت. كتابة المقالات وإعداد البحوث حول مواضيع مختلفة تقتضي جهودا كبيرة. لا شك أن الإنسان حينما يريد أن يكتب حول أي موضوع فهو يحتاج إلى مراحل مختلفة. أولا عليه أن يحدد الموضوع، وبعد ذلك عليه أن يطالع حول ذلك الموضوع المحدد، ثم يجمع المواد، وبعد يركز عنايته على أي جانب أو على جوانب مختلفة وما إلى ذلك. تقتضي جهودا كبيرة. لماذا؟ لأن المقالة تنعكس فيها انعكاسات الكاتب، أي كالمرآة. المقالة كالمرآة، وتحمل أحاسيسه وانفعالاته، فتطلب من الكاتب اعتناء بالغا. الكلام يمكن أن يتكلم ما في خاطره وما في ضميره، ولكن الكتابة ليست هكذا، كأنها أمانة. المقالة أمانة تحتاج في تأديتها إلى أحسن أسلوب وأجمل ثوب. يجب على الكاتب أن ينظر إلى قيمة الألفاظ وقامتها، أي لا بد أن تكون الألفاظ مطابقة للمعنى وللموضوع وللمادة. ففي بعض الأحيان يكتب الكاتب فلا يرعى قيمة الألفاظ ولا قامتها، فتصبح مقالته كنسيج خشبي لا روح فيها ولا حياة. وبعد ذلك قد قسمنا كتابة المقالة إلى خطوات. فالخطوة الأولى اختيار الموضوع حسب مقتضى الحال. الخطوة الأولى اختيار الموضوع حسب مقتضى الحال. هذا أول شرط.
أن يكون الموضوع يحتاج إليه القراء، ولذلك نرى أن الصحف والمجلات تزخر بالموضوعات الراهنة، لأن الكتاب هم يعرفون لو كتبوا عن الموضوعات الراهنة وما يحتاج إليها القراء فتكون لمقالاتهم قيمة. والذين لا يراعون بهذا الشيء ويشكون أن مقالتهم لا تقرأ، فهذا بسبب قلة عنايتهم إلى ما يحتاج إليه القارئ. فالمقالة كذلك كالغذاء والطعام الذي يحتاج إليه الجائع، والقارئ هو مثل الجائع، هو جلس أي حينما أخذ الصحيفة في الصباح فكأن هذا وقت طعامه ووقت أكله للأخبار وللأنباء اليومية. فالآن لا يركز عنايته ولا يتوجه إلا ما يسد جوعه ويثمنه ويسمنه. فهذا هو الشيء الأول، اختيار الموضوع حسب مقتضى الحال. كثيرا ما نرى في الصحف والمجلات هناك وقت أو يحتاج إلى موضوع، على سبيل المثال هناك أيام شهر رمضان وبعض الكتاب هم يكتبون عن فضائل الحج أو فضائل عيد الأضحى أو صلاة عيد الأضحى أو فضائل الأضحية وما إلى ذلك، فهذا لا يناسب، لا بد أن يكون الموضوع حسب مقتضى الحال. والموضوع الذي يملأ الفراغ ليس أن يكتب كما يكتب كل واحد الذي يكتب كل واحد. حينما يكون هناك شيء جديد فالقارئ يتوجه إلى ذلك الشيء ويلبي حاجات الساعة، أي يعطي شيئا، فالذي يعطي فتكون له أهمية، ويشبع الغريزة ويقنع العامة ويمتع الخاصة. أي هذه يقنع العامة، لو يقرأ رجل عامي فهو أيضا يمكن أن يستفيد، ولو يقرأ صاحب العلم وذو علم فهو أيضا يستطيع أن يستفيد. فعدم رعاية العصر ومتطلباته يقلل من قيمة المقالة وينفر القراء عن القراءة. وفي هذا يمكننا حينما نكون في بداية السنة فنقول للطلاب أن يكتبوا كيف نبدأ العام الدراسي الجديد وكيف نستهل العام الدراسي الجديد، أو ماذا نفعل، نفوض إلى الطلاب ونقول لهم في هذه السنة وفي هذا العام الدراسي الجديد عليكم أن تعزموا على أشياء وحاولوا أن تكملوها. فيمكن أن نقول لهم ماذا تفعلون في هذه السنة وما هي الأعمال التي تقومون بها في هذه السنة. فمثل هذه المقالات تفيدهم كتابة وعملا أيضا. هذه هي الخطوة الأولى. بعد هذا أي حينما عين الموضوع وحدد الموضوع، فالخطوة الثانية جمع المصادر اللازمة للموضوع المختار، جمع المصادر. وفي هذا علينا أن نفكر في أي كتاب يمكننا أن نجمع أو نحصل على المواد حول هذا الموضوع. نلقي نظرة في 5 كتب أو أكثرها، ولا يكفي أن نطالع كتابا واحدا فقط، بل على الأقل 5 كتب. وعند ضيق الوقت يفيد إلقاء نظرة عابرة على العناوين كذلك. عامة نحن نختار موضوعا، ولكن لا يكون عندنا وقت كثير، ففي ذلك الوقت يمكننا أو يكفي لنا أن نلقي نظرة عابرة على العناوين. فهذا أيضا، ولذلك أستاذي الشيخ عبد الرب حفظه الله ورعاه، وهو الآن قاضي لبلدة بدكل، كان يقول حينما ترى كتابا جديدا وليس عندك وقت أن تطالع الكتاب كاملا، فيكفي لك أن تلقي نظرة على العناوين وتقرأ مقدمة الكتاب فأنت تفهم الكتاب.
فهكذا عند الكتابة أيضا ليس عندنا وقت كثير، فيمكننا أن نلقي نظرة على العناوين ونقرأ المقدمة ونقدم ذلك الشيء أمام السامعين أو نكتب ذلك الشيء. وبعد الخطوة الثالثة بداية كتابة المقال على اسم الله وذكره، ثم تعد العناوين الفرعية للموضوع. هذا أيضا شيء مهم جدا. هناك العنوان الأصلي وبعد العناوين الفرعية، وتعني بالقواعد الإملائية في كتابة المقالة ولا تتعجل فيها، وأن يكون معك قلم أحمر لتعلم به الأمكنة الخاصة. أي نقول هذا شيء مفيد للطلاب حينما هم يكتبون أي مقالة صغيرة أو كبيرة، فنقول لهم لابد أن يكون عندكم قلمان، قلم لكتابة المقالة وقلم آخر للإعلام أي للخط، لو يكن هنا أي شيء مفيد مهم فتأخذ بقلم آخر. ولا بد من الخلوة والاعتزال في هذا المجال أي وقت الإعداد. الكتابة تحتاج إلى التفكير وإلى التدبر، فالإنسان لو يكن مع زملائه وأصحابه فيمكن أن يقع الخلل في التفكير، فعليه أن يختار وقتا يجد فيه الخلوة والاعتزال ويجد فيه الفرصة للتفكر، فهذا يفيده في كتابة المقالة كما بينا في المطالعة أيضا، وهذا يختلف حسب طبيعة الإنسان. الخطوة الرابعة بعد إتمام المقالة قدمها أمام الأستاذ البارع في هذا الفن. عامة الطلاب يكتبون مقالة أو مقالتين وبعد ذلك يكتبون وينشرون، لا يأخذون أي إرشاد من أي أستاذ، فهذا يضرهم. وعامة هذا الشيء نرى كثيرا في التواصل الاجتماعي أن كثيرا من الكتاب لا يعرفون الكتابة وهم يكتبون، وهذا الشيء بدل أن يفيدهم يضرهم. فنقول حتى نرى أن بعض الكتاب بعد أن أصبحوا ماهرين في مجال الكتابة ولهم وزن وقيمة، ومع ذلك حينما يقومون بأي عمل مهم فهم يقدمون إلى أي رجل آخر لينظر ويعبر أو يظهر رأيه. لأن الإنسان حينما يكتب أي شيء فهو يكتب حسب نظره وحسب نظريته، ولكن الرجل الآخر حينما يرى ذلك الشيء يمكن أن يرى شيئا غير مناسب وغير لائق حسب الظروف أو حسب الحاجة. فعلينا أن نركز عنايتنا أمام الطلاب، كلما يقومون بكتابة أي شيء فعليهم أن يقدموا أمام أي أستاذ أو أي صاحب ذي علم ليرشدك إلى تصحيح الأخطاء الواقعة فيها وتستشير منه في تحقيق النجاح في هذا الحقل الطيب. أو ينبغي لك في بعض الأوقات الإنسان لا يجد أي واحد يرشده ما هو الصحيح، فهناك طريقة أخرى. الإنسان حينما يكتب فبعد الفراغ من الكتابة يترك مقالته إلى مدة حسب ما عنده وقت، إلى أسبوع أو أسبوعين، أو على الأقل يترك مقالته 3 أيام أو 4 أيام. تترك تلك المقالة ليومين أو 3 أيام ثم تلقي عليها نظرة فاحصة، ثم تقرأ أي مرة أخرى. وكيف نقرأ؟ كأنك تفحص مقالة شخص آخر، كأنك تفحص مقالة شخص آخر، فهذا أيضا يمكن أن يقوم مقام إرشاد رجل آخر. الخطوة الخامسة حينما نقول للطلاب اكتبوا فهم يسألون ماذا نكتب، فيمكننا أن نقول لهم كتابة اليوميات لها دور كبير في تكوين الكفاءة الكتابية، فإن الكاتب يستطيع بها تعبير أحوال يومه ونهاره بكل أريحية. وفي هذا الشيء شيء مفيد جدا،
حينما نريد أن نكتب حول أي موضوع فعلينا أن نطالع بعض النماذج في ذلك الموضوع. أي حين لو نريد أن نكتب حول موضوع العلم فنطالع بعض المقالات حول مطالعة الكتب، هذا شيء آخر، ومطالعة المقالات على ذلك الطرز وعلى ذلك المنوال هذا شيء آخر، وهذا أيضا يفيدنا. وكذلك حينما نقول للطلاب أن يكتبوا حول اليوميات فنقدم أمامهم بعض الكتب المتعلقة باليوميات، كما هناك مذكراتي أو حياتي وما إلى ذلك، مثل الكتب التي صنفت على هذا الموضوع وحسب هذا الطرز. بالأردية يسمى هذا روزنامچه. روزنامچه بالأردية روزنامچه. هذا العمل بالدوام والد الشيخ أي ما شاء الله عنده كراسات موجودة. أي ما شاء الله، يمكن أن نستفيد. كيف يدرس وكيف يعد. نعم إن شاء الله. لو يكن هذا أي في صورة كتاب فأحسن إن شاء الله. إن شاء الله نحن نسعى. إن شاء الله. نحن نرتب. ما شاء الله، الله يبارك فيكم. وكذلك في الأردية أيضا كتب كثيرة، كما ولو نقول أعلى الشيء في هذا المجال بالأردية غبار خاطر للشيخ أبي الكلام آزاد رحمه الله رحمة واسعة، وهذا الشيء يمكننا أن نفيد في الكتابة سواء كانت الكتابة الأردية أو العربية. فإن الكاتب يستطيع بها تعبير أحوال يومه ونهاره بكل أري، ولذلك الكتاب الذي ذكرت في البداية أساليب الإنشاء، فهو أيضا بدأ الشيء الأول الذي يقوم به الطالب، الموضوع الأول الذي يقوم به الطالب هو الوصف، كما بينا من قبل، إما أن يكتب اليوميات أو يكتب أحوال الرحلات، والوصف شيء من ذلك. أحوال الرحلة قسم من الوصف. الوصف معناه أي شيء يرى فهو يذكر كما يرى، فهذا أيضا لا يحتاج فيه إلى المطالعة وإلى تصفح الورقات. والخطوة السادسة تتنوع المقالة بالنسبة للأصول والقواعد. المقالة لها عدة أقسام: مقالة علمية، فنية، أدبية، سياحية وما إلى ذلك. بعضها مسهبة محيطة لجميع الجوانب، بعضها تكون طويلة يمكن أن نقول البحث، وبعضها موجزة تبحث عن جزء أو أجزاء. حينما تكون مقالة طويلة فنقول لها البحث، أي بحث معناه هذا يشمل على جميع أنواحي أو جميع نواحي الموضوع. والمقالة موجزة تبحث عن جزء أو أجزاء. فإذا كانت المقالة طويلة مسهبة فهي تحتاج إلى دراسة عميقة، ولذلك نحن نرى هناك أي البحث يحتاج إليه الإنسان أن يكمله، فيحتاج إلى سنوات لإكمال البحث حتى يتمكن الكاتب إحاطة جميع النواحي مع رعاية المظان والمصادر. في البحث يجب وضروري على الإنسان أن يجمع كل ما يتعلق بذلك الموضوع. وإذا كانت المقالة صغيرة قليلة المباني فهي كما قرأت في السابق الذي ذكرنا الآن. الخطوة السابعة الوقوف على التحولات التي تقع في اللغة وأدبها ومصطلحها، أي ما هي التغيرات التي وقعت في قديم الزمان وفي هذا الزمان، ليستطيع الكاتب التعبير عن عقلية عصره في لغة العصر وأسلوبه، كما بينا في بطاقة الائتمان بان كارد من قبل. الخطوة الثامنة يحلو لك نشر المقالة بعد فحص دقيق وإمعان طويل، فإن النشر قبل الفحص والتدبر يقلل من قيمة الكتاب ومقالته. وهذا شيء عجيب جدا، الإنسان يشتاق أن ينشر عمله في أقرب وقت، وهذا الشيء في بعض الأوقات يضره، لأنه لا يركز عنايته على التصحيح التام وعلى التقويم الثابت
فهو يستعجل في النشر، وبعد حينما يقرأ مرة أخرى فيجد هناك الأخطاء والزلل الذي يتأسف عليه، ولكن لا تنفع الحسرة. أي نعم، لا تنفع الحسرة والندامة بعد. فلا بد أن تكون مقالتك سليمة من الخطأ اللفظي والمعنوي. والخطوة التاسعة رعاية المظان والمصادر والاستشهاد بالدلائل والبراهين، وهذا زمن الأدلة. زمن الأدلة أي كلما نقول أي كلمة فالسامع يطلب أولا الدليل، فحينما نكتب نحن أو نقول للطلاب أن يكتبوا فنشجعهم أو نقول لهم أن يكتبوا، حينما يكتبوا أي شيء فيكتبوا مستدلا بالأدلة القطعية الثابتة الصحيحة، لئلا يتأسف بعد ذلك ما قدم أمام القراء وأمام السامعين. فهذه بعض الأشياء التي بقيت في هذا الموضوع، فقد قدمنا في هذا الوقت. وفي الأيام الآتية سنأخذ الموضوعات: كيفية إعداد الخطبة، وكذلك كيف نكون البيئة العربية في الصف، أو كيف نقوم بحل مشكلة قلة المفردات، وكذلك كيف نقوم بتعريف البرامج الجديدة للطلاب. وهذه الموضوعات التي بقيت نكملها إن شاء الله في الأيام القادمة. وأكتفي بهذه الكلمات، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.